وعناء. وشنو كتقولوا نتوما دابا خولة وعناء؟ وشكرا بزاف لانهم كانوا مسافرين. إلى جا سيدنا محمد الله معاه جا العلي. وكنشكرهم بزاف حيت كانوا مسافرين وما خلاوش السفر ديالهم يبقى مده طويلة وجاو عندنا. تبارك الله عليكم حيت جيتو، وانا فرحانة بزاف حيت متواجدة في la vente ديالك، عندي شرف كبير بزاف. وعلى شنو خصك تقول؟ انا خاصني نقول شكرا على هذه المحبة ديالكم كاملة اللي ما عمرنا ما كنا كنتوقعوها في حياتنا. شكرا بزاف. وشوف شدينا الطيارة على ودكم باش نجيو باش نحضروا معكم اليوم. الله يوديك. ديالكم في event كتفضلوا، مرحبا بكم. اذا 3 ايام لحضر معنا مجموعة من المشاهير عبر منصات مواقع التواصل الاجتماعي، كذلك حاضرين معنا نجوم وفنانين اللي غيشرفونا غدا. اذا للتذكير فقط، فضيوف الشرف اليوم علاء وخبلة مؤثرين عبر مواقع التواصل الاجتماعي غادي يكونوا معنا خلال هذا المعرض وغيرافقونا stand للتعليق او تقديتوها انكم تجيو تشاركوا في الطنبولات ديال اليوم. زوارنا الكرام، اي حاجة بامكانكم انكم تستافدوا من الطنبوله ديال اليوم. وغادي نشارك معكم stand واحد الغزالة اللي عندها قفيطنات كما كتشوفوا خفافين و classe تبارك الله كيبانوا. صراحة كاميرا ما عطاتهمش حقهم، mais كنشوفوا en face لي la qualité ديال الثوب و la qualité ديال الخدمة، la qualité ديال الجودة، رغم البساطة ديالهم جاو classe كيبانوا مهيبين. غادي نخلي لكم page انستغرام ديالها الور بلدي، هي سيده كاينه في مراكش عند المحل، mais تقدروا تواصلوا معها طبعا كتبيع اونلاين. ودابا غادي نشارك معكم stand واحد السيدة واحد الغزالة هي والبنيته ديالها اللي هي من تطوان، تطوانيه ديالنا تبارك الله عليها. عندها خدمة متقونه، عندها جليل باد هاد الوقيته د الشتوى، الله يرحمنا يا ربي. ودابا رمضان ماجي على الابواب، تبارك الله عندها جليلبات غزالين. هذا هو page انستغرام ديالها، دخلوا تواصلوا معاه. moderne الثوب ديال ال tweed بحال شانيل، هذه سفيفه غليظة بحال اللي كاينه. الخدمة د ماكينة ولا د اليد؟ كاين اللي بماكينه وكاين اللي باليد، على حساب الواحد شنو بغا. مثلا هذه c'est une technique espagnole. شو هذه فنه، هذه شي حاجة spéciale فنه. هذه هي الوقيته ديالها غزاله. رمضان دابا كيجي في الشتاء classe. وشوفوا على اللوينات فيها كيحمقوا. هذه الثمن ديالها شحال؟ هذه كتعني 800 درهم. كاينه هذه في هذا اللوين، هذه حتى هي بحالها، حتى هذه فنيونه، غير شنو الوان مبدلين. مبدلين الوينات مبدلين. هذا الثوب د شانيل ياك؟ الثوب شانيل ومخدومه بالسفيفه باللون كرونه. دابا tendance كلشي كيلبس هذا اللوين هذا. وهذه بحال pistache ياك؟ pistache فيها coloris مزيانين. هذه حلوة الصراحة. هذا حتى هو الثوب شانيل ولكن فيه هاد les petits motifs. الصراحة كل موديل كينسيك في الموديل. هذه عاود غزاله خلطه بالجل. هنايا en général كاينين غير تويبات اللي سخيخنين سامحين رمضان. page انستغرام ديالهم هي هذه، اللي بغى يعمل capture d'écran نمره التليفون هي هذه كاينه. ومرحبا بكم تبارك الله عليكم. وانا عارفاكم غادي تحمقوا على هاد stand هذا acier inoxydable، اللي صراحة les bijoux مخدومين بحال الذهيبيه، يعني منقولين من les créations الذهب. عنده بزاف د الانواع والاشكال او بزاف د les موديلات اللي تبارك الله بحال الذهب. ولكن الثمن طبعا ماشي بحال الذهب، الثمن اقل. وما تخافشي على الحاجة، كتلبس الحاجة وانت مرتاحة، حتى لو ضاعت او وقع لي شي حاجة ما كتبقاش فيك، ماشي بحال الذهب كيكون plus cher، يعني اذا ضاعت لك شي حاجة راه كتبقى فيك بزاف. mais هذا تبارك الله كل نهار تقدر تتمتع بموديل في الشكل، وطبعا ما كيكحالش، كيبقى يعني بحال الذهب، ترش عليه كولونيا، تعملوا في المرة ما كيكحالش نهائيا. وشوفوا لي الموديلات شحال فنين، اذا شفتيهم هيدا مباشرة تحلف عليهم بانهما ذهب. الصراحة السيد من فاس عنده ديكشي خدمة متقونه، rien à dire، ما عندي ما نقول، راه نتوما كتشوفوا بعويناتكم. اللي بغى يتواصل معاه راه كيعمل la livraison partout au Maroc، وخدمه ديالو متقونه وعنده ديكشي غزال تبارك الله عليهم. تبارك الله عليكم، هادشي غزال. عشاق ال chocolat، les brownies، les cookies، جميع انواع ديال الحلويات عند هاد السيدة هادي اللي كاينه في طنجه برانس. نتوما الصراحة محظوظين بها، vraiment عندها داكشي لذيذ، وال matériel اللي كتخدم به matériel de جوده عالية، دقيق والمسائل د الشوكولا عندها تبارك الله غزاله. يسرا كيك، ما عليكم غير تواصلوا معها، عندها page انستغرام ديالها وكتعمل لها livraison داخل طنجه طبعا. وعندي داكشي تبارك الله لذيذ ونقي و bien présentation كما كتشوفوا معايا. الناس اللي باغيين يقيسوا شوكولاتة دبي هي هذه، عندها يعني صغيرة، الثمن ديالها 25 درهم. هذه هي المناسبة بالنسبة للناس اللي بغاو يجربوها، والكبيرة ب 130 درهم. وثار الانتباه ديالي هاد stand، هاد السيدة اللي كتبيع الاغلفه اولا الغشاء ديال المخدات ديال الحرير 100% حرير. مؤخرا خرجت دراسات بان النوم على هذا النوع ديال الاغلفه كيساعدنا نحافظوا على البشرة ديالنا ونحافظوا على الشعر ديالنا من التساقط. الثمن ديال الغلاف واحد كتبيعو 300 درهم، بالنسبة للكومة عندها 40 درهم. والناس اللي غادي يبغيو ياخذوا box جوج الغلوفه وجوج الكوليطات 680 درهم. صراحة عندها اثمنه جد مناسبة على العادي اللي كنشوفوه في السوق، وطبعا عندها ال qualité الجودة ديال الاتوبه اللي عالية كتجيبو من ايطاليا. بالنسبة للناس اللي intéressés لكم غير تواصلوا معاها، وبالصحه والراحة مسبقا. كلشي مزيان. كاينه هذه ديال عبد المجيد عبد الله، قصة ديال عبد المجيد عبد الله. كاين الاتيش، كاين هادو parfum de niche، كاين هذا ديال عتيش. بالنسبة للثمن هذه 2000 درهم. 2000 درهم. شحال كيجي في هذا الملك؟ 200. 200. قرعه كبيرة شوية. هذه كبيرة، وكاينين صغارين كيجي فيهم 100 ديال الميل، هذه ب 1200. قصة ياك كيجيو فيها 3 بارفان. هذه كانت 2000 عاملين دابا 1500 هي برومو. وكما وقفت في هاد les stands الصراحة كنشم الروائح الزكية ما شاء الله. هاد les stands واحد البنيته تبارك الله غزاله، فردوس، البنيته المكافحه تبارك الله عليها، رغم السن ديالها الصغير الا هي وعندها la marque ديالها، و vraiment باينة عامله هادشي بحب تبارك الله. عندها معطره الجو ذو جوده عالية والنسيمه كتحمق. بزاف les marques اللي معروفين عندها منهم لوي فيتون، انا شميت الريحة ديالو vraiment واحد الريحة كتحمق classe ما شاء الله عليها. بالنسبة لهادو الاثمنه كاين هذا 180 150 90 150. انا اسمح لي 50، هذا 200 درهم. هذا الاسم ديال هادي page انستغرام ديالو بالنسبة للناس اللي intéressés، فانسي كارم. وكتعمل حتى الشميعات، الديكور اللي بغيتو نتوما، الشكل اللي بغيتو والحجم اللي بغيتو، ما عليكم غير تواصلوا معاها، قولوا لها من طرف يسرا فيلا، راه vraiment بنيته تبارك الله عليها، معاملة ديالها غزاله، وديكشي عندها كلشي تبارك الله top top top. كريمات هادو باش كيصلحوا؟ ماسك ديال vitamine C. هذا ماسك، ال masque vitamine C كيتعمل جوج مرات في السيمانة. بالي هذا c'est pour les taches، pour les pores، pour l'acné، pour les rides، l'éclat، جميع انواع البشرة. جميع انواع البشرة، ولكن les peaux اللي هما hypersensibles ولا كتكون la peau رقيقه محتاج يستعملوا مرة في السيمانة، واحد المرة. الفرق في الاستعمال. ايوا حيت البشرة حساسة. produit. naturels، ما فيهمش شي مواد طبيعية. حافظه، ما فيهمش مواد كيماويه. حتى الرجال. الحوامل باش تعرفوا انهم ما فيهم حتى شي حاجه، يعني طبيعي، ما هو طبيعي. بالنسبة لهذا هذا niacinamide. Niacinamide c'est pour l'acné و les taches. L'acné و les taches كيتعمل في الليل. شوف، انا ديما كنصح ب les vitamines، يعني يتعملوا بالليل. في الليل احسن. جيل، تغسل ب gel، écran ديالك. صافي. حيت النهار ما كيتوسخ الوجه. هادشي اللي كاين. باش تستافد اكثر من اي produit، ماشي في الليل. زعما غير عندي انا، عند اي واحد شري، خصهم يتعملوا. وفي الصباح كتكون يعني الشمس وداكشي تقدر تاثر لك على البشرة ديال السيلفا. مزيان تعمل l'écran ديالك، surtout انت ملي كتكون la peau sèche، تعمل écran، تعمل pardon gel، crème hydratante و crème، هادشي ضروري. ضروري. هذه هي page انستغرام ديالهم، كيبيعوا كلشي authentique. هذا سويك طومي، شوفوا تبارك الله شحال مزيون الفريمه ديالو. هادو سويكات كاملين authentiques. شوفوا لي الاجواء هنا كيف هي تبارك الله. Les stands صراحة غزالين، كاين le choix، كلشي تبارك الله de qualité، الجودة عندهم عالية. شوفوا ما شاء الله. Les stands واحد السيدة كتبيع les testeurs، يعني ماركات اللي هما عالميين باسعار جد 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 مناسبه. ديتي قريعه واحدة البارفا 80 درهم، جوج ب 100 درهم، اثمنه جد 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 مناسبة و vraiment testeur يعني اصلي ماشي مزور. صار حتى هو في نيون. نحاول ن partager معكم شوية بالنسبة للناس اللي intéressés. شوفوا القصر كيفاش عامل. غادي نمشيو بحالنا ان شاء الله. عندي نطيح.